السلام المتابعين ديالي، كلنا تخلعنا من هاد المظاهرات اللي تزعموها شباب زايدة فيهم طلعه، شباب ديال المنتوج اللي خرجت المدرسة العمومية وسبيطارات الدولة، لا رعاية ولا عناية. شوف طلعوا المناعة 5 5، الدراري ما كيخافوا ما كيحشموا. هانتوما غير براهش، شوف شنو داروا داك الشيء اللي ما قدروا يديروا حتى شي واحد في 5 دقائق. دخلوا فرعوا البنكات، فرعوا السوبيرات، حنا بقينا كنشوفوا كيطيروا كي ببريص. تخلعنا، كلشي تخلع، كلشي ولا يدخل بكري، كلشي يتسد بيبانو بكري. شتي الدولة، شتي الاهمال ديال المدرسة العمومية والاهمال ديال سبيطارات الدولة فين وصلنا. وكانت واحد العناية واحد الرعاية متساوية ما بين المدارس الخاصة والمدارس العامة وسبيطارات الكلينيكات وكل. طلع واحد الجيل كيدير بحسابكم، حيت نتوما تديروا بحسابه وما عليناش. ايوا حنايا ملي شفنا هذا الشيء اودي خوتي راه حنا تخلعنا بالمفيد. ايوا قلت شنو غندير، شنو غندير اودي فلانه، بغيت نجمع العائلة باش نساو شي شوية هذا الهم والغم. انا نصيب واحد البسطيله ملكية على حقها وطريقها. شوفوا راه اقتصادية، فيها تقريبا نص كيلو نص كيلو نص كيلو د الحوت، 3 ديال الانواع د الحوت، وكل الحوت فيه نص كيلو. الشعرية حتى هي غير قليله، ولكن تبارك الله ربي طرح البركة ديالو. جات واحد البنه يا البنات، ما نعاودش لكم. شوفوا الاخر الفيديو، شوفوا شنو خلاو. ما عليناش، اللي جاه الفضول وبغى يعرف كيفاش درت لهاد البسيطيله والاجواء ديالها، دخل عندي القناة ديالي. واللي دخل عندي اول مرة ما ينسانيش بالاشتراك، واللي دخل شاف هذا الفيديو يخلي لي تعليق زوين. ومرحبا بالناس الجداد، اشتركوا في القناة وما تبخلوش عليا بالضغط على زر الجرس. غنخليكم مع هذا الصوت ديال هذه القطيوطه هذه حتى هي. تبارك الله ما شاء الله. ايوا اللي بغى يعرف الوصفة يدخل القناة فتوحه، راه تبارك الله تما ب les détails وكلشي تما. ولا تفرجتي من الفيديو من الاول حتى الاخر، ما تنساش معاك شي حركة explore و like و abonner ولا ويلي انت وكومونتيرات زوينين. ويلي انت تفرجتي من الفيديو من الاول حتى الاخر وما ديري والو، حشومه وعائلتنا باش تكبر. يلا دخلوا دخلوا.